mis queridos alumnos, ¿cómo estáis? Espero que todo pase bien para vosotros. Como siempre me presento, yo soy نصر الدين, profesor de la lengua española. معكم الأستاذ نصر الدين, أستاذ اللغة الإسبانية. اليوم جيناكم فيديو جديد اللي راح نحكيو فيه على ملخص تاع الامبيتو ايدوكاتيفو بيان الكونتينيدو البروغراما دي الامبيتو ايدوكاتيفو هي الوحده الثانيه اللي راح تكون في البروغرام تاع البكالوريا تاع اللغه الاسبانيه. كما درنا في الفيديوهات اللي فاتوا درنا الملخص تاع الامبيتو بيرسونال. اليوم راح نديروا ملخص واش راح نقراو في امبيتو ايدوكاتيفو بوكو بليس. واش راح يحكي لنا؟ راح يحكي لنا على لا ايدوكاسيون اي لوس استوديوس، يعني يحكي لنا بوكو بليس على التربيه ويحكي لنا على لي زيتود، يعني كل ما يتعلق بلي زيتود. نبداو على بركه الله. عندنا العنوان الاول اللي راح يكون عندنا هي ابريندير ايديوماس او بيان ابريندير لينغواس، يعني تعلم اللغات. فهذا العنوان واش راح نصيبوا؟ راح نصيبوا اهميه اللغه، اهميه تعلم اللغه، طرق تعلم اللغه، يعني باش نسهل على روحي كيف نتعلم لغه جديده، الاهميه ثاني تاع اللغه في الموندو ديال عالم العمل اتسيتيرا. كيما هنايا عندنا كلكو زيدي اللي جبناهم يعني باختصار، يعني مش هادو كامل. بار اكزومبل باش نتعلموا لغه اسكوتشار لا موسيقى، يعني كي نسمعوا لا ميوزيك يعني راح نرفدوا بزاف لو فوكابولار، نرفدوا بزاف كلمات، اوسي نرفدوا لا برونونسياسيون. عندنا اوسي بار بيليكولاس، كي نشوفوا دي فيلم باللغه هذيك اللي رانا حابين نتعلموها، يعني اوسي رايحين نرفدوا كيف نرفدوا فوكابولاريو ونرفدوا اوسي لا برونونسياسيون، يعني لا برونونسياسيون. اوسي براكتيكار كون اميغوس اكسترانجيروس، يعني اكزومبل انا حاب نتعلم اللغه الانجليزيه وعندي صديق تاعي في امريكا، نديرو اون انتركامبيو، يعني نتبادلوا، انا نعلمه اللغه العربيه وهو يعلمني اللغه الانجليزيه. هذا هي دونك هذا هو اللي راح يكون فينا لو تيتر الاول. العنوان الثاني اللي راح يكون عندنا هو ابيتوس دي ستوديو، يعني حاب يقول العادات اللي نستعملوهم كي نكونوا نقراو وكي يكونوا ندرسوا شنو هما العادات اللي نستعملوهم باش نسهلوا على رواحنا الدراسه. اللي زيد اللي عندنا هنايا بار اكزومبل عندنا اورغانيزاسيون ديال التيمبو، يعني كي ننظم وقتي في الدراسه ولا في المراجعه ونعرف المواد اللي نقراهم في الصباح مثلا ولا نقراهم في العشيه الا طاردي توجور نسهل على روحي المراجعه والدروس. عندنا اوسي لا موتيفاسيون، يعني واحد اللي يكون يدرس كيما نتوما اصحاب البكالوريا لازم توجور يكون موتيفي، ما يطيحلوش المورال، يفشل الخطره الاولى الثانيه الثالثه معليش، المهم توجور يكون موتيفي. لا تروازيام يدي اللي جبناها لكم هي كونسنترار كون لوس بروفيس، يعني لو بروفيسور ولا لو بروف ديالك كي يكون يشرح لازم توجور تكون كونسونطري معاه، والحاجه اللي تبان لك فلو ولا ما فهمتهاش توجور سقسي لو بروف تاعك. يعني هادو كالكو زيدي برك اللي جبناهم في الملخص هذا اللي راح نهضروا عليه. لو تروازيام تيتر اللي راح يكون هو ديكالوغو ديل بوين سيودادانو، ولا كيما نقولوا حنايا باللغه العربيه المواطن الصالح. وشنو هما الصفات او بيان لاس كاركتيرستيكاس كي تيني اون بوين سيودادانو. بار اكزومبل عندنا هنايا كونسيرفار الميديو امبيانتي، يعني يحمي الميديو امبيانتي او بيان البيئه اللي راهو عايش فيها، ما يرميش البلاستيك، ما يرميش لا باسوره ان كوالكير لوغار. دونك هذه هي هادو بارمي لي كاركتير اللي يكونوا عند اون بوين سيودادانو. ايفيتار جينيرال رويدوس، يعني نلقاو دي فوا واحد المواطنين الغير صالحين اللي يديروا بار اكزومبل رويدوس، يديروا الحس في الليل وكذا، ونو ريسبيتان لوس بيثينوس، يعني ما يحترموش الجيران تاعهم. دونك اللي يدير لو كونترير اللي يفيتي هاد الحوايج يعتبر اون بوين سيودادانو. دونك في هاد لو تيتر بوكو بليس راح نحكيو على المواطن الصالح وما الصفات اللي يكونوا فيه. اي بور ultimo يعني لو تيتر الاخر اللي راح يكون في هاد لونيتي هو لوس ديريتشوس دي لوس نينيوس، يعني حقوق الاطفال. واهم حاجه راح نقراوها هنا هو التراباخو انفانتيل، يعني الاولاد اللي القصر لوس مينوريس اللي يخدموا اللي يعملوا. دونك هذا اس إليغال. los menores o bien los niños no tienen que trabajar, tienen que estudiar, tienen que ser en seguridad, etcétera. Los derechos de los niños عندنا par exemple هنايا gozar de la protección física y psíquica، يعني يكون عنده حمايه جسديه فيزيكمون اي بسيشيك يعني نفسيه. عندنا هنا السيغوندو ديريتشو اكزومبل تينير الديريتشو دي تينير un nombre y nacionalidad، يعني النينيو تيني الديريتشو دي تينير، يعني لازم يكون عنده
الحق في تينير والنومبري لازم يكون عنده الحق في يكون عنده اسم اي ناسيوناليداد و اون ناسيوناليتي يعني جنسيه. التيرثير ديريتشو عندنا هنايا بيبير ان un ambiente de amor y seguridad، يعني النينيو تياني كي بيبير ان سيغوريداد ان امور، يعني يكون عنده امون تاع امور حب، يعني الناس كامل العائله تاعو يعني تعمروا بالحب والحنان باش كي يكبر يكون اون بيرسوناليداد فويرتي، يعني يكون عنده ان فورت بيرسوناليتي. اوسي كيما قلت لكم راح نبازي اوسي على تراباخو انفانتيل في هاد لو تيتر. دونك هذا هي واش عندنا كوم بروغرام يعني في هاد لونيتي. دونك هي ستون يونيتي صغيره ما تكونش كبيره بزاف، ما جاتناش بزاف في البكالوريات السابقه، جاتنا في العام اللي فات اللي هي لا ليكتورا، وقادرين يعاودوها هاد السنه وان شاء الله يجيبوها لكم باسكو الي تري فاسيل، الفوكابولير تاعها اسموي سين ثيو. دونك هذه هي مثال منوس كيما العاده. ما تنساوش تبعتوا لي كيستيون تاعكم ان شاء الله نسي نريبوندي عليكم لو ماكسيموم، يعني ما نطولش عليكم. هذه هي دونك hasta la próxima y buena suerte a todos mis alumnos y todos los alumnos argelinos y si queremos podemos.